هدول، الله باليني بوحدة نص بني آدم، شو أعمل فيكي؟ ليكي وليه؟ أنا كلمتي بدها تنسمع بهالبيت، فهمتي؟ شو ما بقول لك بدك تعملي، بتروحي مرح؟ أنا كم مرة قلت لك ما بتنقبري بتمسحي الغبرة أنا عم بشرب قهوتي؟ يا مرت أخي أنتِ قلتي لي جايك ضيوف. إيه، أو ما بتعرفي تنظفي بالليل أنا ونايمة؟ لك يقطع عمرك تضربي أنتِ وهالصباح اللي بيقطع الرزق. معك حق، أنا رايحة على المطبخ كفي الطبخة وبعدين بساوي الصالون. واو، ولا طلعتي بتعرفي تفكري. يا مرت أخي ليش هيك عم تتعاملي معي؟ والله أنا ما عم بعمل معك شيء. لكون جرحت لك مشاعرك يا بعدي. طيب أنا رايحة على المطبخ. تعي تعي لهون، اعطيني الملقط، ظهري عم يوجعني ماني قدرانة اوطي. سلامتك، جيب لك حبة مسكن؟ ايه روحي نقلها من وجهي. تعي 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 لهون، اعملي لي مساج هيك حاسة حالي موتبة. تكرم. استني، مغسلة ايديكي؟ ايه ايدي نضاف. ايدي نضاف؟ مو هلا كنتي عم تنقبري تمسحي الغبرة؟ روحي نقبري غسليهم وتعي. يقطع عمرك انتي وهالوجه، إيه شو هالبلوة اللي ابتليت فيها؟ اشتقت لك يا أمي، كثير اشتقت لك. يا ريت فيني روح لعندك، بتعرفي رح ارتاح عندك أكثر من هون. أمي تعالي شوفيني ببيت أخي، كثير عم بتعذب أنا، والله ظهري عم يوجعني وخادة ما أنا منيحة معي. بتضل تضربني على ظهري، بس أنا ما عم أحكي لأخي لأنه ما بدي أخرب له بيته. مو انتي قلتيلي وعلمتيني إنه ما أخرب بيوت. وينك وليه؟ حسك ما بدي اسمعه، ما بدي اخوك يسمع صوتك انتي وعم تتبكبكي. بعدين انتي شو فايقك لهلا؟ تنقبري بتنامي، ما بتعرفي انه عندك تنظيف بكره؟ حاضر مرت اخي، حاضر. حاضر مرت اخي. ياي شو انه بتسمعي الكلمه، نامي انقبري. ماشي، تصبحي على خير. لكن قبري خلصي بسرعة، ما ضل شيء الا وبيوصل اخوكي، ما بدي اشوف الصالون وسخ. يلا يلا هانت، ما ضل شيء. اسكتي. الو، اهلين حبيبي. لا يا روحي ما بدي شيء، استنى رح اسأل مروحة. مروحة بدك شيء حبيبي؟ لا يسلم، ما بدها شيء يا روحي. ايه يلا ناطرتك. لك يبعت لك حمى الهي، صار لي 3 ساعات عم اقول لك اسرعي اسرعي انقبري، اخوكي صار تحت البيت، خلصيني يا عوكه يا حيوانه، انقبري شيلي هدول، الله باليني بوحده نص بني ادم، شو اعمل فيكي؟ ليكي وليه؟ انا كلمتي بدها تنسمع بهالبيت، فهمتي؟ شو ما بقول لك بدك تعملي، بتروحي حبيبي عم علمك كيف هيك لازم تشتغل. عم تمدي ايدك على اختي يا واطي؟ على هالبنت المسكينه اليتيمه؟ لك انت ما بتخافي الله؟ حبيبي انت فهمان الموضوع غلط. غلط شو؟ يا عيب الشوم عليكي، عم تستوي على هالبنت الضعيفه يلي يا دوب جسمها عم يحملها. بس استنى خليني ولا حرف بدي اسمع منك. لك هي اختي اماني برقبتي بعد ما توفوا اهلي، قاعده عم تتمقطعي فيها؟ لو قاعده عم تمثلي دور الحنونه والحبابه وانت عم تفرحي عليها كل النهار؟ لك انت شو؟ بس ما الحق عليكي، الحق على هالبنت الدرويشه يلي ما لها لسان يحكي وما بيطلع من لسانها حرف. حبيبي انا اسفه، خلص بوعدك والله العظيم رح صير عاملها احسن معامله، بس انت لا تزعل مني. خايفه على زعلي؟ لك لو خايفه على زعلي بديري بالك عليها، بتحضنيها بتحتويها، مو تفرحي عليها كل شغل البيت. للعلم بيتي وليه؟ لا وائل الله يخليك طول بالك. لك على شو بدي طول بالي؟ منيح مالنا زمان متزوجين وعنا اولاد. ولك انا كل يوم فيني اتزوج مرة، فيني اجيب 100 مرة، بس اختي ما فيني اجيب بدالها. العلم بيتي يلا، انت طالق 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 برا.